توفر حية الاتصالات الباكستانية PTA من خلال نظام التعرف على الأجهزة وتسجيلها وحجبها خدمة مجانية لتسجيل الأجهزة المحمولة، وهذا يعد إجراء مهما من قبل الحية، ويمكن للمستخدمين من الحصول على دعم تقني لتسجيل أجهزتهم المحمولة وأدواتهم الإلكترونية من أجل استعمالها بشكل قانوني داخل باكستان. ويأتي هذا الإجراء في إطار سياسة التسجيل التي وضعها مجلس الإيرادات الفيدرالي FBR، وهو الجهة المسؤولة كاملة عن تحديد واستيفاء الضرائب والرسوم المستحقة. ويمكن المستخدمين زيارة الموقع الإلكتروني لمجلس الإيرادات الفيدرالي FBR من أجل الاطلاع على الضرائب والرسوم المقررة على أجهزتهم.